remercie mes camarades de PAD, Fédération d'Europe. Pour cette conférence, je tiens à remercier mes camarades Youssef et Ayad et Fatih, modérateur de la conférence. Bon, أنا بالنسبة لي غادي عندي واحد ثلاثة ديال الملاحظات. الملاحظة الأولى هو هذا المال اللي كنسميوه حنا بالحراك الاجتماعي فعلا. أن الحراك الاجتماعي ما بداش مع الريف ولا مع جرادة، ولكن الكيستيون أنا كنعتبر واحد السؤال أساسي مطروح، هو أن أي الحراكات أو ما كنا نسميه بالانتفاضات الجماهيرية، لأن هذا هو التحول اللي وقع في الموفمون ديال الاحتجاج في المغرب. الاحتجاجات اللي كانت في المغرب كانت كلها مرتبطة بجدول الأعمال ديال الحركة الديمقراطية، يعني كلها مرتبطة بالرهان السياسي ومؤثرة ضمن هذا جدول الأعمال. ما بغيتش نقول هذا الإطار، سميتو لوردر دو جور نتاع القوى الديمقراطية من الاستقلال الشكلي إلى حدود نهاية، نقدر نقول نهاية بداية القرن 21. التحول اللي وقع هو أن هذه الحركات اللي وقع في غياب يعني أو في مسافة مع هذا لوردر دو جور. هذا سؤال عارض اللي ربما يخلينا نفهموا. حنا ما محتاجينش الدياغنوستيك فعلا انه، ولكن محتاجين نفهموا ماذا يجري في المغرب الان. الاخ يوسف مشكورا هضر على المحاكمه العادله. منطق المحاكمه العادله غادي منطق سياسي. الان في المغرب اصبح الخيار القمعي خيارا ثابتا واستراتيجيا. لا برو سيكوريتير ريان كو لا برو سيكوريتير. كاين اون غيبتور مع كاع ديك المكتسبات اللي كنا حنا كنعتبروها مكتسبات مهمه اللي ساهموا فيها المناضلين في الداخل والخارج، مكتسبات حقوقيه على مستوى العديد من الملفات، ولكن تلك المكتسبات بقيت بدون يعني واحد لو فون اللي هو بدون ما مأساش من الناحيه القانونيه والدستوريه والسياسيه. يعني بقى دائما لو رابور دو فورس في صالح المخزن. راه كيستيون دو رابور دو فورس كنوليو كي قال السعيد قال لي مطروح الان، وانا قلت ماشي الدياغنوستيك اللي مطروح الان، هو ان يعني كاين هجوم، كاين كما قلت هذه الاستراتيجيه القمعيه الامنيه اصبحت ثابته. اللي هدر يلعب بالدارجه، يعني اللي هدر يلعب، يعني ما كانش ما يسمى بتجريم الاحتجاج. وهذا ولا ميزون بلاس ديال هذه الاستراتيجيه حتى عن طريق ما هو، حتى عن طريق العديد من الاجراءات، حتى الخطاب اللي كيتساءل مثلا، حتى فشل النموذج التنموي راه تعبير على ترسيخ المقاربه الامنيه القمعيه، او التساؤل عن فين مشات الثروه تعبير عن ترسيخ المقاربه القمعيه، او الان مؤخرا ذاك المشروع ما يسمى بالقانون ديال التجديد الاجباري اللي بغاو يحاربوا به الجريمه الاجتماعيه والانحراف الاجتماعي في سياق اللي ربما داخل حتى في هذا الاستراتيجيه. هذا ضرب الخدمات الاجتماعيه الاساسيه، لا بريفاتيزاسيون سوفاج ديال التعليم. دابا انا كنسميها لا بريفاتيزاسيون سوفاج. ما بقيناش نهضروا على مجانيه، دابا كاين خوصصات ديال كاع الخدمات الاجتماعيه، كاين هجوم على الحريات العامه. انا كنقول الان تروح اش من المبادرات خصنا نديرو، سواء كقوى حقوقيه او كقوى ديمقراطيه ويساريه بالخصوص. كما كنقول الان يعني اي مبادرات اللي ممكن او اي جبهه ديال التضامن اللي ممكن تفك نوعا ما وتخلق نوعا ما انفراج، خاصه ان النظام المغربي مستهدف المناخ الدولي. دابا المشهد الانتخابي على المستوى الدولي طالع اليمين. النظام المغربي استثمر هذا ما يجري في حتى صفقات، وبالتالي يعني اصبح نظام ديال القوى الديمقراطيه في المغرب يعني واحد نوعا ما يعاني من غياب الدعم ونوعا ما يعاني من العسر. على هذا المستوى انا ما كنقولش اودي راه خص، حتى كنقول حتى اليسار في المغرب خصنا نناقشوا، خصنا نذاكروا، خصنا نفتحوا حوار. اليسار في المغرب الان يعني اصبح ما زال حبيس ديك الابتكار، نقولوها ما زال ديك الحروب الصغرى هي التي تؤثر العديد من ردود افعالها. اصبحنا كنديروا رد الفعل ازاء مجموعه من الوضعيات في غياب اي مبادرات سياسيه ممكن انها تفك نوعا ما، تخلق واحد الفتحه، واحد الهامش ديال الانفراج لدعم هذه الحركات. هذاك الخطاب ديال الدكاكين السياسيه
ولا ان الاحزاب اصبحت هذاك الخطاب اللي حتى المخزن عاب فيه، المخزن عاب فيه ديال ان ما عنده ما المخزن بالنسبه ليه الحراك الاجتماعي. انا نعطيكم مثال باعتباري عضو ديال لجنه الدعم المحلي ديال الحراك جرادة على في وجده وانا في جهه الشرق، اللي درنا العديد من المبادرات ونزلوا الامناء العامون، نزل الرفيق ديال فيدراليه اليسار بالاضافه للرفاق الناشط الديمقراطي والجمعيه المغربيه لحقوق الانسان حتى للشرق، ودرنا وقفه ولكن الحراك الاجتماعي في جرادة عنده نقدر نقول واحد الفوبي ازاء الاطارات السياسيه والنقابيه. كاين ديزونتيسيدون ولكن كاين قوى اللي الظرف الفلكي ديال المخزن كتكرس هذا الوعي، لان اي حراك اجتماعي بدون وعي سياسي منظم ما يمشيش بعيد، الا ان المهمه مطروحه علينا حنا كقوى يساريه وديمقراطيه. وتحيه ومجددا واستسمح لي طولت شويه. تحيه نضاليه لجميع الرفاق والرفيقات. كنحيي الرفيق عياد على المداخله ديالو القيمه، وكذلك الرفيق يوسف والرفيق الغالي على الجميع. وكنحيي بلا ما نسميه لان راه مسمى، وكنحيي الاخوان ديالنا في الفيدراليه هنايا على هاد المحطه الجد مهمه، واللي حنا كيحسنا الشرف نكونوا في وسط الرفاق ديالنا ديال اليسار وديال جميع التيارات التقدميه، واللي كتامن بالتغيير الجذري، واللي كتامن بالعداله الاجتماعيه وبالمساواه الحقيقيه. بالنسبه لي كنشوف بان الارضيات هي جد قيمه، واللي انا ما عنديش تساؤلات، ولكن هناك اي مناضل يساري تقدمي ديمقراطي كيتساءل، وهذا سؤال كبير حنا اللي غادي نجاوبوا عليه، اليساريين واللي كيامن بالديمقراطيه الحقيقيه وليس بالديمقراطيه الواجهه والشكليه اللي كنعرفوها حنا في الداخل. كنشوفوا بان الحركات الاحتجاجيه ماشي وليده الوقت، هي جاءت نتيجه المتغيرات المجتمعيه كما كنقولوا، لان من خلال الدراسه السوسيولوجيه ولا الدراسه الاقتصاديه ولا الدراسه سميتو السياسيه كنقولوا بان المجتمع راه كيعرف المد والجزر. هذه الحركات الاحتجاجيه هي وليده التاريخ، عندها جذور تاريخي. ما قبل الاستعمار كانت هناك حركات احتجاجيه، ولكن هذه الحركات الاحتجاجيه كانت كتنبثق من المجتمع، لان هذه الحركات الاحتجاجيه هي مجتمعيه، ما جاتناش من الفوق، بالعكس جات من تحت. وحنا كنعرفوا بان المجتمع المغربي كيعرفوا المخاض، واللي يعرفوه الرفاق ديالنا هنايا راه لو بير اللي كنعيشوا في الداخل. اولا المقاربه الامنيه اللي كنعيشوها، اي حاجه مقاربه امنيه، ما كاينش حوار، النظام راه نازل بجميع الوسائل ديالو. حركه احتجاجيه دونك كاين الاجابه ديالها وهو القمع. المطلوب منا حنا بالنسبه لينا كيساريين، شنو المطلوب منا؟ واش غادي نبقاو نتفرجوا؟ وخاصه بان الحركات الاحتجاجيه راه كتنصل منا حنايا، المخزن كيتخوف منا، ولا الجهات اخرى كتقول لك لا حنا ما باغيينكمش، ولكن رغم ذلك كنقولوا من لا، رافعين شعار التحدي، لان المغرب مغربنا والمجتمع المغربي حنا اللي شكلناه. شتي وهاد الثورات وهاد التغييرات حنا المساهمين فيها، راه اليساري هو اللي خلق هاد الشيء، راه اليساري هو اللي عطى التغيير، هو اللي ساهم في التغيير، هو اللي قادر يمشي بعيد، ما كاينش شي واحد من غيرنا حنايا. دونك حنا مطالبين الان بجبهه مع جميع اللي عنده غيره على هذا الوطن، مع جميع اللي عنده حق، اللي كيامن بالديمقراطيه الحقيقيه وليس الديمقراطيه الواجهه، واللي كيامن بالعداله الاجتماعيه والعداله على جميع المستويات. وتحيه للنضاليه للرفاق والرفيقات، وتحيه للاخوان ديالنا في الفيدراليه في اوروبا. اسمح لي داكور. شكرا رفاقي. اولا غادي نكرر ولكن ولا بد من تكرار، اشكر رفاقنا في حزب الطليعه لهذا المناخ اللي عودونا عليه، فجوه، اخوه، صداقه، يعني قلب على القلب.
وكذلك التدخلات يعني كانت في مستوى لم ابراز ما هو اساسي في الموضوع الذي يعني نعالجه، وبدون الرفيق يعني القديم يعني كما قالت الرفيقه اتجاوز كل يعني الكلمات. فيما يخص ما هو المشكل المطروح، المشكل المطروح هما هذه الرموز اللي قدامنا. هناك رمز من رموز أممية العالمية، هناك رمز من رموز ماذا كانوا يطرحون؟ من تسلط على هذا الشعب بالقوة فزواله بالقوة. والمهدي كان يقول إصلاح هذا النظام بزواله، وكان بالإمكان، هذا هو المشكل، كان بإمكان أن يزول هذا النظام. هذا هو المعضلة اللي مطروحة اليساريا. كيف صارت الأمور غير الأمور؟ أنا أقول بأن كان هناك مسألة أخلاقية في العمق، لأن الشعب البسيط، الشعب المثابر، الشعب التاريخي ديال الشعب ديالنا المغربي هو شعب طيب، هو شعب ذو أخلاق، وبالتالي كانوا هذه الرموز، وكان اليسار صريحا مع شعبه، وكان في المقابل مخادعين، وكان في المقابل ناس متآمرين. ها هو المعضلة الكبيرة، فإننا أمام مافيا تاريخية استعملت كل الأساليب والإمكانيات من أجل ضحك يعني إنسان صادق أما إنسان مخادع. فالمخزن يعني مجموعة من المخادعين يعني استفادوا بالكذب وبالخداع أمام ناس صادقين، وكانت التضحيات. إذا الآن المسألة المطروحة هو كيف إعادة لليسار كما قالوا الرفاق تلك النخوة، تلك الوجودية، تلك المواقف الثابتة، وبالتالي لا يمكن أن نحقق التغيير بدون التضحية. فالآن مطالبون وأن نعي بأن في مرحلة التضحية، والشعب يؤدي التضحية. يعني الحراك اللي هضرنا عليه، فالشعب يعني ينتفض، والشعب يعني يخرج وتحدى. فما على اليسار للمواقف اللي عبرت عليها 20 فبراير، ما إلا المواقف اليسار، المواقف اللي غادي فيها كما تقال الحركة فهي إلى مواقف اليسار. فيعني الشعب يتجاوب، احنا لسنا بعيدين، فنحن يعني الشعب يتبنانا عمليا. بقى العملية هو أننا في واجهة هذا النظام يجب أن يكون هناك وقوف صامت كما تقال، وأن يكون التعرية الثابتة على هذا النظام. يعني هذه المعادلة، كيف ربط تاريخنا اليساري مع طموحات الجماهير التي تعبر في نضالاتها عن مواقفنا التاريخية، وبالتالي كيف تجاوز كل ما سموه الدكان. نحن دكان، أنا أقول في الاتحاد الاشتراكي أنا دكان الموحد بطبيعة الحال دكان، لكن هذا الدكان لا يبيع شيء، وإنما هو نور شعلة اليسار في ذرة اليسار. فإذا أرادوا أن يقولوا دكان فنحن دكانا للخير والبركة، ولسنا دكانا لأي شيء آخر. ضروري أن نعبر عن مواقفنا وأن نتجاوز الشكليات، بل أن نوحد أنفسنا ميدانيا ونحن موحدين رغم أنفسنا. وشكرا، وعلى الطريق نسير. شكرا. تنحيي رفاق اللي اثروا هذه الندوه. انا هذه النقاط نوضحها كترتيب مع الرفاق اللي جاوا. انا بغيت غير نطرح واحد ملاحظه، وهو الاسباب ديال هذا الحراك ديال الريف اللي عنده استثنائيا، لان عنده واحد التاريخ. الحراك كاين لينا نقولوا من 58 59 اللي وقعت ديك الجينوسيد اللي وقع في 58 59، بقى تيتراكم وصبح حراك الريف عنده واحد الصبغه كبيره. الحراك هو حراك على الصعيد الوطني، لان كيفني كنتذكر انا في 2006 وفي جميع انحاء المغرب. انا اللي بغيت نطرح هو شنو هو الاسباب اللي اداو لهذه الاحتجاجات الجماهيريه في الشارع وفي القرى. النقطه الاولى. والنقطه الثانيه، هذه الاحتجاجات جات لواحد ضعف ديال اليسار والنقابه
اللي كانت على الاقل هي اللي كانت تعطر باش تكون عندها مفعول. ما كاينش تأثير من طرف اليسار الحقيقي اللي تمثلها الفيدرالية اليسار ومن طرف النقابات الجديه، ما يكونش يكون عندها واحد التأثير في التغيير. بان اشنو المعيقات الاساسيه ديال هذا المشكل ديال الاحتجاجات؟ هي مشكل اقتصادي سياسي، واهم شيء هو لا كوز برينسيبال سي اون كوز بوليتيك. يعني المشكله محد الملكيه يفو ابلي ان شاء ان شاء محد الملكيه ما بغاش تنفتح وتطور راه غادي يوقع مشكل، غادي يوقع بان اذا المعيق الاساسي وهو شكل النظام الملكي في المغرب اللي خصو يتطور، واللي حنا في الفيدرالية اليسار تنقولوا خاص يكون ملكيه برلمانيه. يعني le roi doit régner mais ne doit pas gouverner. دونك انا هادو هما النقاط اللي تنقول بان جميع الاحتجاجات سواء في الريف ولا في الجنوب تيوقع احتجاجات وبعد تطفى المساله. علاش؟ بان كاين ضعف ديال التأثير من طرف اليسار ومن طرف النقابات. بان حنا كنشوف في المغرب لا في الحراك ديال 2011 يعني ما يسمى بالربيع العربي في 2011 النقابات كانوا يعني ما كاينينش. كان الطبقه الوسطى اللي كاينه في الساحه والجماهير المسحوقه غايبه والنقابات غايبين، وبالتالي خص نفكروا بهذه القضيه. وفي هادو هما النقاط اللي بغيت نعبر عليهم ونطرحهم، وشكرا. Bonsoir, je tiens à saluer M. Faré, M. Fadi, M. Youssef. C'est juste pour poser quelques questions. À vrai dire, c'est pour comprendre la situation actuelle au Maroc, surtout le Hirak. Je pense qu'il faut débuter d'abord par est-ce que ce qui est là, ce qui résulte, de fait de RIF qu'il est RIF en tant que RIF, ou bien du fait de la nature monarchique autocratique du régime marocain. Pour cela, je pense à moi que c'est la nature du régime politique au Maroc. C'est vrai que le RIF, comment dirais-je, donc il a assumé une grande partie, ou bien de la disqualification économique et politique et sociale. De fait, à titre d'exemple, quel est le sort des fonds de développement du Nord qui étaient financés par l'Europe en 1990? Ces fonds, on sait très bien, économiquement financiers, qui s'étaient investis à Casa et non au RIF. Donc, est-ce vraiment on a une impunité ou une impunité? Donc, où il est le gouvernement et la monarchie au Maroc? Deuxième question. Quand on met la question, ou bien on met le doigt sur la qualité et le mode de développement au Maroc, il faut mettre aussi le doigt sur le sort de l'INDH, l'initiative nationale de développement humain, qui était en dehors, entre parenthèses, des institutions qui disent légitimes, c'est-à-dire en dehors du Parlement et en dehors de toute assemblée instituée par l'heure. Donc où il est son sort? Il était aimé par le roi, et c'est le roi qui a été la défaillance. Donc qui est le responsable? L'autre question qui se pose, pourquoi d'y mettre une partie, c'est-à-dire une démission, d'une partie du gouvernement marocain suite au développement de Hirak de Rif? Est-ce que ça n'interprète pas qu'il y a une responsabilité de régime dans ce cas?
نقولها بالعربيه، دابا الناس ديال الريف كيتحاكموا، وفي نفس الوقت اللي كشفوا فقط العطب ديال واحد الاليه بين وزارتين المسمات حكومه. وبيان سور نقول لكم حتى الانداج ما نبقاوش نحطوا في المساله غير داخل الحكومه. من هو المقرر؟ انا دائما كنقول ان هذا الغطاء ديال الحكومه ما نوقفوش عنده. il faut mettre les lois bien sur la responsabilité directe de la monarchie au Maroc. واش معقول انت كطالب كما قال السي عماري بالسبيطار، كطالب بلوبيتال، بليديكاسيون، كطالب بالطرقات، بليزانفستيسمون، بلومبلوا، وهذا qui était normalement décidé avant, qu'il y avait des programmes où il est le sort ديال هاد الفينونس، و savoir مالك قال واحد لابارتي كاين فين المحاسبه. لو كريم إلي لا. دابا هنا فين نكتشفوا علاش الناس ديال الحراك او ما يسمى بالفاعل الاجتماعي والنقابي والسياسي كيتحاسب وكيتجرب. ولا dernière démission de le ministre de Finances qui a fait perdre à l'État 40 milliards suite à la défiscalisation ديال les actions la vente des actions، كنلقاو بلي دازت في لاكاشيت ما عارفينش. هاني نقول هنا ان هذه المساله ما ممكنش تقرا. انا اكثر مع الاخ لماري ماشي مساله غير ديال ليطا دي دروا ديال لوم. Sans une constitution démocratique, on ne peut pas parler d'un état de droit et de l'ordre. Salut. شكرا. تحية للرفاق والرفيقات في حزب الطليعة الديمقراطي الاشتراكي. أنا العالمي الحراني من تأسيس الحزب الاشتراكي الموحد ومنسق ديال اللجنة الوطنية لدعم الحراك الريف ومطالبه العاجلة اللي تأسست في 20 أفريل 2017. بون حنا كنعرفوا الحراك منين تبدا الانطلاق ديالو مع الأربعينية ديال الشهيد محسن فكري، وكنعرفوا له المميزات اللي عطاتو الصمود باش يستمر إلى الحد الآن. المميزات اللي ذكرها الرفيق من بينها الاستقلاليه، من بينها اليوسف الطلابي اللي كل شيء شارك فيه، من بينها يعني الالتزام، من بينها السلميه، هذه مسائل ماشي بسيطه، من بينها الوحدويه. هذا الشيء كامل جعل من الحراك عطاه واحد القوه باش يصمد لحد الان. طبعا كاين مسائل اللي تاريخيه ثقافيه الشيء راه كاين، ومنها يعني الزعيم الروحي الحراك اللي هو محمد بن الخطابي، منها الصنديد الزفزافي اللي هو ماشي انسان بسيط ايضا. هادشي كله حنا كنعتبروا الحراك انه حراك يساري في العمق ديالو. حنا كنعرفوا القياده الاساسيه في الحراك من جلول، من المجاوي، من هاد الخوت كاملين، انهم هادو سي بلاكوش. والريف كله ما عمرو كان فيه يدخل ليه اليمين الا هذا اليمين دابا الطم وما هذا، ولكن يعني الريف يساريه تاريخيا. فاز في الحراك ونجح وفشل واحد 5 الخطط ديال الخزن. الخطه الاولى هي العزل ديالو اعلاميا باش يخمدوه تما يتدفن. فشلوا يعني امام يعني المسانده ديال المناضلين ديال الشعب المغربي. خرجوا ذاك الحراك، خرجوه يتناقش عموميا، وكانت وقفات في جميع مناطق المغرب وكذا، وكانت اعتقالات على خلفيه الحراك، وكان نصيب كبير عند في الاعتقالات عند اليسار. هذه بالارقام الاعتقالات تقول على خلفيه الحراك، يعني الناس اللي مدعمين. الخطة الثانية هي الشيطنة والقمع. هذا الشيء استعملوا المسجد، استعملوا كاع الوسائل، اقلام الجورة كذا، وجمعهم وزير الداخلية جمع الاحزاب الحكومة وعطاهم تقرير غلط، وقالوا لهم انتم كديروا العمل الخارجي وكتاخذوا الفلوس من الخارج وكذا، وهذا الشيء خطأ. حنا كنعرفوا القيادة ديال الحراك، قيادة الحراك هي قيادة وطنية تتشبت يعني بلادها، وبغات
المغرب يتقدم وكطرح كما قال السي عنيان مسائل بازيك، تطرح مستشفى كذا الى اخره، يعني حوايج اللي كتطلبها اللي هي في المتناول. ولو كان النظام السياسي، واظن انه لا يهمه الريف اصلا، ربما كيهمو الكرسي اكثر، هو بغى يدفع بهم كاع ينفصلوا. الا كانت شي ريحه هذا الانفصال يمكن يدفع بهم، لان هذا الشيء اللي المفهوم. حنا كنشوفوا الحراك انه مدرسه لينا، راه واخا تنقولوا لي موفمون سوسيو في المغرب، راه ما كاينش ان موفمون سوسيال اللي بقيمه الحراك الشعبي للريف، ما كاينش. هادشي اللي داز في التاريخ. انا رايي هذا مدرسه ديال واحد الالتزام قوي، الابداع في الاساليب. عرفتي شنو هي اللي داروا الطنطنه؟ انا حضرت في الطنطنه في الحسيمه، راه في 5 دقائق بحر، يعني واقف الناس وملتزمين سلميين. هذا ماشي بسيط هذا الشيء. والشنطن واللايفات اللي كدوز 5 دقائق كتجمع 30 شي ولا كان كيخلع الناس. هذه المدرسه ديال الحراك ديال الالتزام والنظام، هذه هي الورش اللي خصنا نقراوه حنايا، وهو اللي ممكن يوحدنا. الا ما وحدناش الحراك، الا سقط الحراك ما نجحش. حنا تنعرفوا انه ناجح دابا لحد الان، فشل خطط. دابا المساله ديال المطالب مساله وقت غادي تجي، ولحد الان صمود كبير ديال المعتقلين رغم الاضاليل، رغم المناورات، رغم التقارير اللي كيخرجوا من هذا تيقولوا لهم راه هذا كيتهم هذا كيتهم هذا، بقاو صامد معنويات مرتفعه من بعد ازيد من 80 من 84 جلسه محاكمه. هذا رغم دوك يعني اللي الخوت اللي بعض المحدين تيقولوا مبادرات اللي يديروا وساطه كذا، دوك المبادرات كامله. وربما راه مازال الان اللي في السجن كاع ربما كيلعب دور اللي كيفاش يدخل، لان كاين صمود كبير عند المناضلين الحراك، القياده الاساسيه. هذا الا كاين شي وحده ديال اليسار، هي الوحده حول دعم الحراك. الا فشل الحراك مشينا 20 عام ولا 30 عام ما عارفين غادي، لان المغرب دابا ولا يطرح مشكل، شكون اللي كيحكم فيه، شكون كذا، المشاكل هذه مطروحه دابا. حنا كنعرفوا بلادنا هذه. هذا الشيء هذا نذكر واحد اللي كانت الشيطنه والعماله الخارج، كان جواب في الصميم: هل انتم حكومه ام عصابه؟ وحقيقه يعني اللي حنا نشوفوا عصابه كتحكمنا وطنيا، وعندها عصابات محليه، وراه وكلوا الناس العصره الحناجر فقط. الناس كيقولوا لا حجره لا جنويه، فقط الحناجر وانت كتسلق فيهم. ما معنى هذا الشيء؟ هذا راه يعني انه راك قدام المافيا، قدام هذا. انا اللي بغينا نطرحوا المهمه الاساسيه اللي كتبان لي من هنا لقدام هي ان المعركه راه باينه غادي تطول المعركه الحراك. السؤال هو اشنا هو الدور ديالنا مستقبلا في دعم الحراك مع الحفاظ على الاستقلاليه ديالو وعلى الوحده ديالو. هو الحراك يكون قدامنا، ماشي حنا الحراك ماشي نعاودو داكشي 20 فبراير. الحراك يكون امامنا وكنساندوه. وكيف؟ هذا هو المهمه الاساسيه في المستقبل للمناضلين اليسار والمناضلين المغاربه بصفه عامه. شكرا. ما نعرفش كاين شي رفيق مازال باغي الله يطرق. ليست هناك اسئله ويمكن ان اجيب عنها، ولكن انا خلال هذا النقاش هناك ملاحظه مهمه في اطار المداخله اللي كانت حول المحاكمه، ان المداوله حول الاحكام تمت بسرعه فائقه، 5 ساعات من اجل البث في 53 ملف. يجب التذكير كذلك ان ملف النيابه العامه يحوي 1020 صفحه،
فكيف يعقل أن يتم البث في الأحكام أثناء المداولة في 5 ساعات وقراءة 1020 صفحة والتداول في كل تهمة أو التهم الملفقة للمتهمين. يجب التذكير كذلك أن التهم المنسوبة تهم الانفصال والخيانة واستلام أموال إلى غير ذلك تم استشفافها عبر موقع التواصل الفيسبوك أو بعض التصريحات بالفيديو أو من خلال التنصت على الهاتف. التنصت على الهاتف كان رئيسيا في ملف 1020 صفحة، حيث أن النيابة العامة كانت في كل لحظة كلما تقرأ مكالمة هاتفية تقول إن داخل هذه المكالمة هناك تشفير، بمعنى أنهم يتعاملون بالرموز ما بين مثلا الزفزافي وحمشيق وغيرهم مع الموجودين بالخارج، فيقولون أن تشفير وهم يقرؤون يؤولون تلك التصريحات أو المكالمات ويقولون أن الهدف منها كان التآمر على النظام، هناك من أجل الانفصال إلى غير ذلك. وهذا غريب جدا بمعنى من المعاني. كذلك واحد شي قضايا أخرى خطيرة جدا، مثلا الدرجام في الفيسبوك هي تهمة من التهم. مسألة هناك سؤال آخر كان يوجه للمتهمين وسؤال عنصري ذكرته أحد المحاميات في الندوة الصحفية ديال عبد الرحيم الجامعي، يقول يسألون المتهم هل أنت مغربي؟ خطيرة جدا أن حتى انفجروا المتهمين على هذا السؤال. طبعا أنا مغربي، طبعا البطاقة الوطنية تؤكد أنه مغربي كذلك، وأنه يتهم كمغربي يحاول زعزعة النظام إلى غير ذلك. يعني بمعنى آخر أن كل ما جرى، كل ملف النيابة العامة وتفاعل المحكمة مع كل دفعات الشكلية إلى غير ذلك يؤكد ما قيل ويقال حول أن المؤامرة سبقت الاعتقالات. كما ذكر الأخ شيطنة حراك الريف، وهذه من ابتداء من بلاغ الأحزاب الحكومية الذين اتهموا المعتقلين بأن قادة الحراك أنهم انفصاليين وأنهم استلموا أموالا وكذا وكذا. هذا جانب ثاني وخطير الذي يريد أن يودي بالمتهمين يعني لكي تكون أحكام ظالمة وقاسية وكذلك، هو خطاب الملك الذي أثنى على قوات الأمن ويقول أنهم أدوا مهمتهم بكل. إذن هناك كذلك قبل الاعتقالات كان هناك التنصت على الهاتف الذي ذكره الدفاع، تنصت هواتف حراك الريف، مناضلي حراك الريف، بدون ما تكون هناك تهم. مازال ما كاينش اعتقالات الى غير ذلك. بمعنى اخر ان المؤامره فعلا كانت يجب معاقبه قاده حراك الريف والحراك الريف لكي يكون عبره لمن لا يعتبر، وكذلك الامر جرادة الى غير ذلك. لذلك فاعود للمساله الاخيره اللي قلتها قبيله واللي عاود ذكر بها الاخ صالحي وكان ذكر بها الاخ، يعني ان الامر في المغرب وكما ذكر الاخ المهم ان الامر يتعلق بمعركه من اجل الديمقراطيه، يجب تحقيق وحده ما بين كل القوى المناضله من اجل دستور ديمقراطي يكون فيه تعود فيه السلطه الى الشعب. وتحياتي. شكرا يوسف. نعطيو الكلمه للعيب. Oui, rapidement, je ne vais pas être très long. Sur la question de qu'est-ce qu'il faut pour qu'il y ait respect des droits de l'homme dans un État. C'est basique comme question. Il nous faut un État de droit. C'est d'une logique implacable. Et pour avoir un État de droit, il faut un pouvoir démocratique.
Pour arriver à un pouvoir démocratique, il faut donc, voilà, un changement démocratique. C'est simple. Le problème, en disant ça, il faut que toutes les forces démocratiques... Ça, je parle à mon nom personnel ici, parce que je ne suis pas ici en tant que... Là, ce que je dis là, c'est pas en tant que défenseur des droits de l'homme, mais j'ai mes opinions politiques. Il faut qu'il y ait donc un changement politique qui aboutisse à un état de droit qui garantisse donc les libertés démocratiques et l'exercice des droits. Enfin, voilà, c'est simple. Maintenant, que doivent faire les forces politiques démocratiques existantes pour arriver à ce... C'est un objectif. C'est un objectif. Maintenant, le problème qui se pose maintenant, c'est comment arriver à cet objectif. Il faut que les forces en présence débattent entre elles déjà, parce que tout le monde parle de l'unité. Ça, c'est mes remarques que je fais en dehors. Je ne suis pas dans un parti politique, mais ça veut pas dire que je n'ai pas mes opinions politiques. Toutes les forces politiques parlent de l'unité, mais que font ces forces politiques justement pour travailler cette unité, pour adhérer à une vraie unité, pour arriver à quelque chose de unitaire. Depuis que je suis en France, j'ai toujours assisté à la fête de l'UMA et j'ai toujours souhaité qu'il y ait un stand unitaire ici, à la fête de l'UMA, au nom de tous les Marocains démocrates ici, que ce soit associatifs ou partisans. Et on n'a pas encore réussi à l'avoir. On a toujours des stands de neige, du PATS, et bon, on peut prendre ça comme un reproche, mais c'est pas grave, ça se travaille, tout ça, ça se travaille, c'est donc, rapidement, pour répondre à la question, qu'est-ce qu'il faut pour, justement, il faut un changement démocratique au Maroc. Pour le faire, et ça c'est la tâche de tous les démocrates au Maroc. Tous les démocrates, partis ou pas. Bon, ça, mais en disant ça, on va pas... c'est bon, on n'a pas résolu le problème, donc on va pas s'arrêter là. Tout le monde est d'accord là-dessus. Et tout le monde est d'accord sur le constat. On a fait le même diagnostic. Maintenant, je reprends la casquette de défenseur des droits de l'homme. Que font les associations de défense des droits de l'homme pour soutenir les mouvements sociaux? Tous les mouvements sociaux au Maroc. En l'occurrence, maintenant, le mouvement Hirak Derrif qui ressort comme... j'ai cité ce qu'on a fait, mais j'ai pas eu le temps de dire ce qu'on pense faire. Alors, nous avons des initiatives. En tout cas, en ce qui nous concerne, nous, en tant qu'ASDOM, l'association de défense des droits de l'homme au Maroc, ici à Paris, nous avons 2 initiatives à mettre en place. Et nous y travaillons. Nous sommes en contact avec des partenaires, des amis, des camarades pour mettre en place, et une action commune au niveau maghrébin qui aura lieu le 2 octobre. Ici, donc je vous annonce la date dès maintenant. Et on est en train de travailler. Le 2 octobre, à Paris, il y aura une conférence internationale sur le mouvement Hirak Derrif, avec des interventions des personnalités internationales qui pèsent dans la défense des droits de l'homme au niveau international. Cette action elle est initiée par l'ASDOM, mais non seulement par l'ASDOM, mais aussi toutes les associations maghrébines, parce que nous, on travaille toujours à la coordination. Tout à l'heure, j'ai parlé de l'unité. Et bien nous, à notre niveau de défense des droits de l'homme, nous essayons de travailler à construire et à créer des coordinations maghrébines au moins, sinon internationales, pour appuyer et presser l'État marocain, donc les responsables marocains, sur cette question du respect des droits de l'homme. Nous avons déjà ce qu'on appelle la coordination maghrébine des organisations des droits humains. Son siège à Rabat, je ne sais pas si vous la connaissez, dont on fait partie. Au niveau de Paris, donc au niveau de la France, il y aura une action maghrébine. Il y aura l'ASDOM, la MDH, la TMF, l'AMF et toutes les organisations démocratiques maghrébines qui œuvrent dans la défense des droits de l'homme.
Ça, c'est la première action. Deuxième action, et ça, la deuxième action va avoir une portée encore plus internationale. C'est parce que nous l'avons déjà annoncé, et je vous l'annonce aujourd'hui aussi, c'est la mise en place d'un comité international pour la libération de tous les prisonniers politiques et d'opinion au Maroc. Quand je dis tout, ça veut dire qu'il n'y a pas que seulement les prisonniers du Hirak, RIF, mais tous les prisonniers d'opinion et politique au Maroc. Ce comité international va être constitué dans les prochains mois, et nous pensons, pour l'instant c'est pas encore définitif, mais nous pensons que ça soit autour de la journée internationale des droits de l'homme, c'est-à-dire le 10 décembre, pour créer un comité international avec des personnalités qui pèsent, dans ce sens-là, et qui aura comme tâche de plaidoyer, de faire des plaidoyers et de presser l'État marocain pour respecter les droits de l'homme. Et comme objectif, c'est la libération de tous les prisonniers politiques et d'opinion. Ça, ce sont deux actions concrètes, pratiques, qu'on essaie de mettre en place. Donc voilà la contribution de nous, en tant que défenseurs des droits de l'homme, en tant qu'association des défenseurs des droits de l'homme, maintenant aux partis politiques démocratiques, de faire aussi leur chemin commun pour travailler à l'unité et travailler donc un projet commun, voilà, qui va dans ce sens. Merci beaucoup.